مزيان. مزيان مزيان، بخير. Ça va، الحمد لله، بخير، كلشي مزيان. هذاك ال jean la mode ولا؟ شنو قلتي؟ الجين هذاك مشرق la mode. لا، كنت خارجه وجيت. ولا طحتي ولا شنو؟ لا. اسميتك؟ رانيا. رانيا؟ اه. رانيا، شحال في عمرك يا رانيا؟ اه. شحال في عمرك؟ عندي 21 عام. 21 عام، فايته مزوجه؟ لا، راني نتزوج. عازبه؟ عازب. و اش كديري في الحياه؟ انا كنقرا وكنخدم en même temps. فين ساكنة بعدا؟ انا في اوفيدو. في اوفيدو؟ شو قلتي؟ شنو هي هذه؟ في ميريكان. وريني امريكا من الشرجم. مهبطه الريدويات، عندي كلشي مهبط. طلعي طلعي وغنشوفو. كاين عندي هاد شوية د البلاصة مظلمه. ميريكان فيها الضو دابا، ما كاينش الظلام. انا كاينه في التحت، ما عنديش البالكون. هضري ميريكانيه سمعك. I say talk to me for saying something to you. Okay, it's okay. It's okay for you? Okay. رانيا 21 عام، اسميت هاد المدينة باش تقيدها؟ اوفيدو، اوفيدو كاينه في اورلاندو. اورلاندو. أورلاندو. اورلاندو، واش هي مدينة في اورلاندو هكاك؟ وانتي اش كديري قلتي في الحياه؟ انا I'm graduate from flight academy، تخرجت من flight academy وكنخدم وكنقرا en même temps باش كنعاون راسي. اش كتخدمي وشنو كتقراي؟ اه. اشنو كتخدمي وشنو كتقراي؟ كنخدم في resto وكنكمل القراية ديالي في ال flight academy. مزيان، الله يسهلك. امين. وانتي منين في المغرب؟ رباط. رباطيه؟ اه، رباط. تحية ناس الرباط. شكرا. وانتي حاليا ساكنة بوحدك؟ لا، accommodation. شنو هي ال accommodation؟ شنو؟ Hébergement ديال طلبه. القرايه. ديال student، ديال الطلبه. و هاد الراجل اللي بغيت تزوجي به خصو يكون في ميريكان ولا شنو؟ لا، ما عنديش مشكل، اصلا غادي نرجع المغرب، بقى في المغرب احسن. هاكا، شحال باش مشيتي لميريكان تقريبا؟ تقريبا شي 10 شهور ما كاملاش. تبارك الله. وهاد الراجل اللي كتقلبي عليه شحال خصو يكون في عمره؟ شوف، نقول لك، العمر ماشي مهم. يعني كاين واحد السيد سميتو الحاج المعطي عنده 80 عام، تاخديه؟ شوية غيموت هذا. ايوا، قلتي العمر ماشي مهم، تا هو راه عمر، تا هو عنده 80. هاويلي راجل. Okay. جسمي. 80 بزاف. ياسمين، شكرا. ها؟ 80 بزاف. ايوا قولي لي ما بينه وبين، ضروري السن، ما نقولش ماشي مهم، والسن مهم. انت عندك 21 عام، يعني واش خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ 30 ولا قل تقريبا. انت اللي غتقولي، راه انت اللي غتزوجي، راه انتوما اللي غتزوجوا ماشي انا. ما عرفتش، ما عرفتش. كيفاش ما عرفتيش؟ ما عرفتش، 30، 28، شي حاجة بحال هكا. من 28 ل 40؟ Exactement، اه. من 28 ل 40. واخا، تقريبا، واخا. معنا رانيا. ما يكونش كبير بزاف quand même، ما يكونش شارف. هو دابا اللي درناه معاك وحده نديرو من 25، نديرو من 25 ل 3 35. It's okay. 40 بزاف عليك، 40 بزاف. انت عندك لا لا. واحد 40. هو راه بزاف. انت عندك 21 عام، شنو بغيتي يكون باك؟ انت بغيتي راجل يكون معاك في نفس العقليه، في نفس ال mentalité، في بزاف د الحوايج. عندك الحق. اذا غادي تشوفوه من تقريبا 25 عام حتى ل 35 عام تقريبا في هذا العمر. واخا، معنا، نعم. شنو قلتي؟ لا، شنو قلتي انت؟ قلت لك okay، ولكن ما يكونش كبير بزاف عاوتاني. من 25 ل 35. Ça va، هذا مزيان. مزيانه. شكون اللي مهتم بهذه السيده؟ رانيا، 21 عام، ساكنة في ميريكان، هي الرباطيه، كتقرا وكتخدم، وبغات شي ولد الناس معقول، مربي، مخلق، خدام، يكون من 25 حتى ل 35 عام ومهتم بها. شكون اللي مهتم بهذه السيدة هذه يكتب لي في التعليقات. يلا نبداو، بسم الله، نشوفوا التعليقات، نشوفوا التعليقات. انا مهتم، طلع اخويا، انا مهتم، طلع نشوفوا الاهتمام ديالك كي داير. انا مهتم، راه حنا صيفطنا لك، طلع. ما بغيتش شي واحد يكون كيتفلى، الله يعطيك الستر. اللي كيتفلى غادي ندقوا ليه الشوكه. تمام. السلام عليكم. كاميرا اخويا. نقص ديك ال live اللي حداك، نقص داك ال live اللي حداك. كنبان؟ السلام عليكم. القنوفه، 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 التليفون هزها. شنو هذيك؟ هز القنوفه ديال التليفون، هزها. هكذا؟ لا، دابا ضركتي وجهك بالكلينيكس، صافي. ها فهمك، صافي. انا في عمري 28 سنه. انت طالع بالمعقول باغي تفلى؟ لا، طالع بالمعقول السلف هز تاعي. التليفون كيفو قنوفتو، هزو، دير لها braquer التليفون. هكا؟ هاكا دابا مزيان. كي داير؟ بخير؟ الله يحفظك، وانت مزيان؟ ادي القسم، نقول والله ما طالع نتفلى. والله ما طالع عند فله. انت ريفي ياك؟ انا ريفي وعندي العربية مهرسه شويه. اه صافي، ريفي. نقول لك بصمي عليه ب10 الصباع ديال يديك. رياف الله يعمر هذا، الناس ديال معقول. اسميتك اخويا؟ سميتي محمد. محمد، شحال في عمرك؟ عمري 28 سنه. فالزيد؟ زيد في 96. 96. محمد، 28 عام، فين ساكن؟ انا كنعيش في بلجيكا ولكن كنمشي للناظور. كتعيش دابا فين؟ معيشة فين؟ بلجيكا؟ دابا راني في بلجيكا وا. بلجيكا، واخا. واش كدير في الحياه؟ كنخدم. كتخدم، وشنو فايت مزوج؟ لا، عمر ما مجوج. شكون اللي كيهضر حداك تما؟ الا التليفون، واحد صاحبي كيتفرج، صاحبي يتفرج في ال live حدايا. لا، كيصحابني كيجاوب عليك. لا لا، ما كيجاوب حد، لا. لا، ينقص شوية باش ما يتعاودش الهضره، فهمتي؟ وا سنقص شويه. واخا، معنا محمد، 28 سنه، ريفي من ناظور، تحية الناس ديال ناظور، و ما عمره ما تزوج. فاش خدام اخويا محمد؟ كنخدم في التجاره. تجاره، مزيان. و ياك ما كتكمي ولا تشرب ولا تشيش ولا دير شي مصيبه؟ انا كنلعب كره مع واحد الفرقة هنا في بلجيكا. بارك الله. كنلعب اش كره. poste كتلعب؟ milieu. ها؟ milieu، milieu. milieu، انت مرابط؟ ايوا، انا مرابط ان شاء الله. ان شاء الله. مرابط جاري في الناظور. ايوا، مرابط، رانا ريفي ديالكم. هو. واخا، و انت كي داير العقلية ديالك؟ متعصب، ظريف، كي داير؟ نقول لك الحقيقة السي الفقيه، بحال انا المراة اللي بغيت نتزوج، اول حاجة خص دير الدرع. دابا انت طلعتيها ما شفتيهاش دايرة الدرة في الاول. لا، ولكن نقدر نتفاهم معاها، فهمتني؟ نقدر. أييه، فاهمك، اييه، فاهم. فهمتني، نقدر نقول لها الشروط ديالي، والا قبلتهم راه مزيان، فهمتني؟ بحال انا بحال مثلا هذاك السروال ما نقدرش مرتي تلبس بحال هكذا، فهمتي؟ راه. فهمتني ياك؟ العقلية ديالنا حنا شوية كنتبعوا العادات والتقاليد ديال الوالدين ديالنا والجدود ديالنا، فهمتي؟ ضروري المراة ماشي ضروري تلبس الجلابه، ولكن خص تلبس كسوه واسعة ما كتبينش الفورمة ديالها، فهمتي؟ ماشي التقاليد ديالنا، نتبعوا الدين ديالنا. وكنقول زعما الدين والتقاليد ديالنا كيخليوك تتبع نفس. هي وكاين الدين هو اكثر من التقاليد. واه نيش. واخا، وبالنسبه ل انت ما عمرك ما تزوجتي؟ لا، عمرني تزوج. واخا، وهاد السيدة بغيتيها في المعقول؟ واه ان شاء الله الا كتب. تفضل هضر معاها. السلام عليكم. وعليكم السلام. مزيان، كلشي مزيان؟ Ça va، الحمد لله، بخير. كنت سمعت قلتي له زعما بغيتي تمشي تعيشي في المغرب، ما غاديش تبقاي في امريكا. اه. ايوا مزيان، ولكن انت ضروري الغربة شوية صعيبة. شنو قلتي لي؟ ما تسمح لي. الغربة شوية صعيبة. هو ضروري، ايوا الغربة الاكثرية على البنت كتكون صعيبه. بزاف، surtout ما كانتش حاضية راسها راه حاجة. هو خص بنادم شوية ديال، ايوا كلشي ديال الله. عفوا، بغيت غير نقاطعك نهضر معاك على plan ديال الدرة الحجاب. هو. OK، انا يعني ما غاديش نهضر لك على actuellement، اللي كنهضر لك على من هنا long terme، نهضر لك على من هنا لقدام. ايوا. To be honest، انا ما كنفكرش ندير الدرة من هنا لقدام، OK؟ ممكن الا كبرت مثلا في l'âge وصلت 50 60 عام ممكن ندير الدرة، ولكن دابا لا، ما كنفكرش ندير الدرة. فهمتي السي الفقيه، بلا ما زعما نهضروا في هكذاك، وانا اول شرط عندي للمراة هي الدرة. من حقك، وتا هي من حقها. فهمتني؟ انا المراة الا ما دارتش الدرة ما نقدرش ندخلها على والديا، فهمت؟ كتجيني ناقصه. واسمحي لي، ماشي كنقول لك زعما. لا، عادي عادي، ماشي مشكل. انت قالت، انت هي قالت، انت قلتي. هو اش كنقول لك، انا طلعت نقول هذا الشرط ضروري، الا قبلت عليه هو هذيك، ما قبلت عليه كيبقى الراي ديالها. صافي، كيبقى الاحترام، كيبقى الاحترام، هذا هو المهم. هو الله اسمح لي. يخليك اخويا. الله يحفظك. تحياتي لك خويا، تحياتي. نعم، نحاولوا نشوفوا واحد فرصة اخرى، وكل واحد تنعطيو جوج فرص. شكون اللي مهتم بهذه السيدة هذه؟ هي كانت صريحه وهو كان صريح. هو قال لك ما ياخذهاش بلا زيف، وهي قالت راه ما بغاش دير الزيف ومقتنعه ما ديرش الزيف. كيبقى حريتها الشخصية هذه. سميتي مراد. مراد، شحال في عمرك؟ 27 سنة. 27 سنه، فين ساكن؟ دابا لحد الآن في برشلونة. برشلونه. فين مزوج؟ لا، والو. ما عمرك ما تزوجتي. والديك فين كاينين، في المغرب ولا في المغرب، oui. في المغرب، الله يخليهم لك. وانت ما مبلي بحتى حاجه بلي؟ لا، الحمد لله، لا. كتصلي الصلاة ديالك؟ الحمد لله. هذا هو الفضل. هاد السيدة مهتم بها؟ مهتم بها ان شاء الله، الا كانت الا كنا تفاهمنا ان شاء الله. هضر معها، هضر معها. السلام عليكم اختي رانيا، ça va؟ انت هزي التليفون قربي عندك باش نسمعوك مزيان رانيا. نسمعوك رانيا. نقدر نحط التليفون. صافي، خليك خليك عندك، صافي. يلا، OK، صافي، مزيان. رانيا، السلام عليكم، ça va بخير؟ وعليكم السلام، الحمد لله، بخير. لاباس عليك، امور رانيا؟ الله يخليك، شكرا. شنو هو الشروط ديالك رانيا؟ شنو بغيتي تعرفي؟ فاش كتخدم؟ انا كندير chef de la cuisine. OK، food and beverage department يمكن؟ نعم. في اوتيل ولا في resto ولا؟ في hôtel، oui. مزيان، نعم. انت شنو كديري؟ انايا كنقرا وكنخدم en même temps، شاده la caisse ديال واحد ال resto وكنكمل القراية ديالي في ال Flight Academy. وان شاء الله فين باغا تعيشي انت؟ باغا تهبطي للمغرب؟ نرجع للمغرب. اه OK، زعما انت زعما باغا تجي لاوروبا ولا باغا تعيشي في المغرب ولا؟ ما كنفكرش الصراحه، ما كنفكرش. المغرب حسن، حدا والدي قريبه، حسن. سي الفقيه باغا تبقى في المغرب وقيله، ما باغاش يمكن تجي شي بلاد. ولكن الا تفاهمتي انت وياه راه غتبعي راه. داكشي. هو كيسبق الاحداث. بغات تمشي ترجع للمغرب، ولكن الا تفاهمت معاك وتفاهمتوا بجوج، راه فين ما كنتي انت راه غتعيش معاك. هذه هضره معقوله. شكون اللي كيتبع الاخر، الراجل ولا المراة؟ المراة كتبع الراجل. ولا انت باغي تتبعها؟ لا، نتبع. ما عرفت اخويا، انت شتك انت مرعوب تهضر. لا. واش انت باغيها ولا ما باغيهاش؟ ولا لا، تفاهمنا مرحبا ما. ايوا راه فين ما كانت هي راه غتبعها، هي غتبعك هي بلادي بلا ما تقولها. راه نتوما كتبقاو تفتحوا لنا البيبان ديال الواد. راه المراة فين ما كان راجلها خصها تتبعو، صافي سدينا الموضوع. هذه هضره معقوله. في دارهم صافي، هو الواقع. هادشي اللي كنعرفوا حنايا من نهار خلقينا في الدنيا، المراة هي اللي كتبع الراجل. هذه هضره معقوله. عنده انت ساكن في اسبانيا، استقرار ديك في اسبانيا؟ Oui. انت غتبغي تستقري مع اسبانيا؟ الا تفاهمنا على بزاف د الحوايج ممكن. ايوا شوف، انت دير لها abonner. واخا، انا ندير لها abonner. ديري لي تاتي abonner. OK. وهضروا، لا تفاهمتوا الله يسهل عليكم، ما تفاهمتوش راكم بحال دوك الخوت اللي يعني ساخط الوالدين، اللي كيخرجوا من كرش وحده وفي الاخر كيتضاربوا. هذه هضره كاينه. ونهار كيموتوا والديهم كينوضوا يتقاتلوا على الورث. هادو خوت خارجين من كرش وحده. زعما راه لا تفاهمتوا راه من خير، ما تفاهمتوش راه من خير، راه فيها خير عادي. داكشي. هذه هضره كاينه سي فقيه. فهمتيني؟ والله يسهل عليكم. شكرا بزاف، الله يحفظك. يلا الله يعاونكم، تحياتي لكم، سلامه. السلام عليكم. وعليكم السلام. خير؟ لاباس الحمد لله، انت لاباس عليك؟ الله يحفظك، بارك الله فيك. اسمح لي على الصوت، ما دارني الحلاقم. ها؟ ما عنديش الصوت. دارك الحلاقم؟ هو انت لبسي شي حاجة طويله. لا دابا نوضي لبسي شي حاجة طويله، الله يرحم والديك. واخ. حق لهم ضربوك الحلاقة. اشنو سميتك؟ سميرة. أه؟ سميرة عايشة في l'Italie. بلاتي بشوي، بلاتي نقلب على شي واحد خويا راه عمرو ليا مسخ. بلاتي. سميرة، شحال في عمرك؟ 26 عام. سميرة 26 عام، فين ساكنة؟ في إيطاليا. ايطاليا، فين في ايطاليا؟ كتعرف أليساندريا؟ اليساندريا؟ Yes. اليساندريا، واخا. نواحي أليساندريا، أنا ساكنة في واحد البلاصة سميتها تورتونا، هي في النواحي ديال أليساندريا. مزيان، وفايته مزوجه؟ آه، فتزوجت وطلقت. شحال مرة تزوجتي وطلقتي؟ مرة واحدة. مرة واحدة بنتي؟ Oui. عندك الوليدات؟ لا، non. ما عندكش الولاد. ما بقيتي مزوجه؟ تقريبا شي عام بحال هكاك وصافي تفارقنا. صافي وطلقك؟ Oui، صراحة أنا اللي طلقت. ماشي هو اللي طلقك؟ لا، أنا اللي بغيت نطلق. واخا، وياك ما مبليه كتكمي ولا كتشربي لا. ولا لا. كتشي لا لا لا. ولا كتشيشي ولا كدير شي مصيبة كحلة، قوليها. الله يستر، لا لا، ما مبلية لا حتى شي حاجة. انت منين في المغرب؟ الرباط. انت رباطيه؟ اش لا. كتصلي ولا ما كتصليش؟ كنصلي وكنقطع وكنصلي وكنقطع، الله يهديني. كتصلي وتقطعي، واخا. وهاد السيد اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ بحال هكاك من عمري، يعني من 26 عام ل 35. شحال؟ من 26 ل 35. من 26 حتى 35؟ Oui. وشنو هي المواصفات ديال هذا الراجل اللي كتقلبي عليه او اللي كتبحثي عليه؟ اول حاجة بعد يكون حتى هو عايش هنا في l'Italie. ضروري؟ اه، ضروري. علاش زعما الدار خصو يكون طالب؟ هكا ضروري، كان je préfère زعما يكون هنا. بلا ديك القضية ديال عاوتاني سير المغرب جيب كدا، لا. حتى في اوروبا لا، خصو يكون في ايطاليا بالضبط. لا، يكون في اوروبا، غير غلط، يكون بعدا في اوروبا، غير ما يكونش في المغرب. هكا كيكون في اوروبا. ماشي مشكل الا ما كانش في الطاليان. هي زيد. ويكون شي دري ناضج، ولد الناس، ما يتفلى ما والو، وصافي. ناضج، المهم يكون ناضج، يعني يكون راجل، ماشي صغير في عقله مبرهش بحال هكاك. اجي نقول لك كيفاش دايرة في ال compte ديالك، شتكون شي يقول لي شوف حسابها. علاش شنو دايرة في ال compte؟ ياك ما نشر شي عرا ولا شي مصيبة كحلة، وكلشي كيقول لي شوف حسابها، شوف ممكن نشوف حسابك. علاش ما سمحوا لي، مالي شنو دايرة في حسابي؟ حيت انا كنتريني. لا، واش ممكن تشوف حسابك؟ علاش شنو ما فهمتش الا شنو فيها؟ كترين، الا السيدة كتريني نتوما ما انا كنتريني، درت شحال من مرة les gares ديال البيكيني، يعني كنتريني. نجي نشوف اذا كتريني راه الرياضة راه لا لا لا، الى على الرياضة، اذا كانت على الرياضة، راه الرياضة راه ماشي شي حاجة اللي زعما واقيلا على اللبس ديال الرياضة، داكشي علاش كيهضروا. كيهضروا واقيلا على اللباس ديال الرياضة. غير الرياضة، هما الناس كيقولوا غير الرياضة. هما دابا كيهضروا واقيلا على اللباس ديال الرياضة. حيت انا كنت غير كنتريني، يعني ماشي كنبوستي شي حاجة باش انا كنوري راسي، انا كنوري راسي فاش كنكون كنتريني. وحتى التليفون تبلوكا ليا ربي السلام، والله العظيم تتبلوكا بالله، ما بغاش يدخل كاع. بلاتي نعاود نحيد مسح حتى راه مسخ طوالي حتى نتوما يا وناري شحال معقدين ياه. نشوف وعادي كنتريني، شنو فيها مالكم معقدين؟ يا لا. والو ما كنعرفش نقرا. حتى اختي الله يرحم لك الوالدين، لا ما حبطي سمحي لي، ولكن اختي راه Regardez sa patte, regardez son pied. Ouais, une patte de chat. T'as vu le tigre? Il y a le tigre ici. T'as vu là ouvert sa Il a bouche. des crocs, ouais. Il a une grande langue et des crocs. Il en a. Il est trop fort. Tigre. Elle a vu le tigre. Venez, on va voir un truc. Allez-y.